السلام عليكم. يا ترى تعرف ان في ناس بتكتب جمل بالانجليزي صح لكن شكلها بيطلع غريب؟ ويا ترى ليه؟ لانهم بينسوا حاجة مهمة جدا اسمها البنكتويشن، اللي هو علامات الترقيم. النهاردة هنتكلم عن اول جزء فيها واللي هو هيخليك تكتب بشكل احترافي. تابعني للنهاية عشان في امثلة مهمة جدا. Let's go. النهاردة هنتعلم امتى نكتب اول حرف كابيتال، وخلي بالك ان في كذا حالة لازم تعرفها. اول حاجة في بداية الجملة اللي هو في بداية الكلام، زي he is my friend، هو يكون صديقي. انا كتبت اول الجملة حرف كابيتال. كمان في بداية اسماء الاشخاص، زي my name is إسراء، انا اسمي إسراء. يبقى انا دلوقتي حطيت اول حرف في اسم الشخص كابيتال. كمان في بداية أيام الأسبوع، I go to the park on Friday، أنا أذهب إلى الحديقة يوم الجمعة. عملت الإف كابيتال لأن هو يوم من أيام الأسبوع. الحالة الرابعة عندي في بداية شهور السنة، I like March، أنا أحب شهر مارس. خامس حاجة في أسماء البلاد والقارات والدول، I love Egypt، أنا أحب مصر. سادس حاجة في المواد الدراسية أو اللغات، زي I study English، أنا كتبت أول حرف في كلمة English capital. كمان زي البحار والأنهار، زي لما أقولك The Nile River is the longest river in the world، نهر النيل هو أطول الأنهار في العالم، فأنا كتبت ال N capital وال R capital. حالات تامنة عندي ضمير I بمعنى أنا في أي مكان في الجملة، أيا كان في الأول أو في النص أنا هعمله capital. My friend and I are happy. الحالة التاسعة عندي في الاختصارات، زي VIP، لما أقولك VIP بتساوي إيه؟ بتساوي very important person، شخص مهم جدا. يبقى أنا باخد أول حرف من كل كلمة. كمان زي ATM، وهي تعني Automated Teller Machine، وهي معناها ماكينة الصراف الآلي. الحالة العاشرة عندي في الألقاب، زي لما أقولك مستر، مس، مسز، دكتور. الحالة الحداشر عندي في الأماكن المشهورة، زي لما أقولك The Pyramids of Giza، The Pyramids of Giza، أهرامات الجيزة. ممكن أقولك كمان The Eiffel Tower، The Eiffel Tower، برج إيفل. ودلوقتي بقى عرفت امتى تكتب اول حرف كابيتال. هقولهم معاك في السريع، قول وراي. اول الكلام اسماء اشخاص، ايام، اسبوع، شهور السنة، بلاد، قارات، مواد دراسية، بحر، انهار، ضمير اي بمعنى انا، الاختصارات والالقاب والاماكن المشهورة. جرب تكتب لي جملة فيها كلمات بحرف كابيتال وانا هشوف مين اللي كتبها صح. وما تنساش تعمل لي لايك وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. See you later.